كما تشوف الجميع، المقابلة ما كانتش سهله، كانت صعيبه، surtout في ال deuxième mi-temps، لا من الطرفين، لا من النهضة البركانيه لا من الرجاء. والحمد لله الايقاع ارتفع وعرفنا نجيرو المقابلة ديالنا. وعلى الهدف ديالي، الحمد لله تعاون الوالدين. الله يوفقك. كما قلت انا موالين الدار، قلت لهم انا عندي تاريخ مع ال terrain ديال بركان. الحمد لله هذا ثاني هدف ليا هنايا، والهدف كان هو الفوز. الهدف والفوز كان ديال الفريق، جمهور فريق الرجاء. والرسالة ديالنا للجمهور اللي ما جاش، كنقولوا لهم حنا درنا الخدمة اللي علينا هنايا، يعني ال déplacement ديالهم ما مشاش في خاوي. الحمد لله جبنا 3 points من هنا، وكنقول لهم نتلاقاو نهار الثلاث ان شاء الله في مركب محمد الخامس. تابعوا حساباتنا على مواقع التواصل، فعلوا جرس التنبيه واشتركوا في القناة. لوماتان سبورتس، نظرة جديدة للصحافة الرياضية.